اهلا وسهلا ومرحبا متابعي القناة في زهير فلوق، فيديو جديد وجوله جديدة وتحدي جديد ومغامره جديدة، ودائما وهذه المرة بالاخص في اطار جولة اكل الشوارع كما طلبوا منا الاصدقاء ديالنا والمتابعين الاوفياء للقناة ديالنا. فتحت الطلب خرجنا باش نديرو جولة أكل الشوارع، وغتعرفوا معنا أسرار الساندويتش العجيب أو الأكلة الشعبية المعروفة عندنا في مدينة فاس، اللي الثمن ديالها رخيص ولكن الجودة ديالها زوينة بزاف. فاليوم غتعرفوا كاع المكونات ديال داك الساندويتش العجيب، فإن شاء الله خليكم معنا، فرجة ممتعة إن شاء الله للجميع. وما تنساوش تخليونا معكم اشتراك وتعليق وإعجاب بالفيديو، وفرجة ممتعة.